السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وحنا ذبحنا ها وليدي فرحانين، وليداتي بالذبيحه ديالتنا. اي والله يخلف عليهم على دوك الناس اللي عطاوها لنا ويجعلها في ميزان الحسنات. ياسين ياسين بدك شمي، دير لها هو، دير لها هو، دير لها، دير لها هو الباعه، دير لها هو، دير لها، دير لها هو. صافي انت يا سي محمد، خلي ياسين، خلي ياسين فرحان. دير لها هو امي، دير لها هو، دير لها هو. رصا رصا عليه، غير رصا عليه. دير هو، دير هو، دير لها هو. دابا عجباتو اجاك السي، دير هو، دير، دير لها هو، دير. فرحانين وليداتي الحمد لله، اللهم لك الحمد. وتعيدوا وتعاودوا على المتتبعين باش ما تمنيتو. قول لهم السلام عليكم المتتبعين. السلام عليكم المتتبعين، تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بخير وعلى خير. قول لهم مبروك العواشر، مبروك العواشر، تعيدوا وتعاودوا. ياسين انيان ياسين، دير bye bye، دير لي bye bye، دير لهم bye bye هكاك، دير لهم bye bye. صحة لولدي الحمد لله، برا لي وليدي عارين وعارين وتبارك الله ما شاء الله. يا الله المتتبعين، ها هو داك سيدي ياسين كيدير الرجيلات يعري يعري. ياسين هاجي ياجي ياسين، جيبو السي محمد جيبو نخرجوا شوية. ايوا المهم احنا ذبحنا والحمد لله وكلشي داز بخير وعلى خير. ايوا نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروك المتتبعين. ايوا الله يخلف على اللي كايدير الخير، الله يجعل له في ميزان الحسنات يا ربي. وها وليداتي معيدين الحمد لله. ياسين هاني هاني ياسين ياسين ان شاء الله. شو الخير. السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيدوا وتعاودوا ان شاء الله. قول لهم باش ما تمنيتو. باش ما وسيدي ياسين كيفتت الحلوة، ها شو شو الحلوة كياكلو كيفتت. ياسين دير bye bye امي، حتى انت دير bye bye اللي ياكل. السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا جيت نشارك معكم الفطور ديالي وعواشركم مبروكه. ايوا هما راهم فطروا، انا اللي كليت انا وياسين السي محمد. ودابا اللي طيبت لكم ديال الخبز، كانوا الناس جاو عندي قالوا كافاك طيب لنا الخبز. ايوا ال clients ديالي والوجوه ديالي ما غاديش نخليهم بلا خبز في العواشر، وكثر العواشر راه صعيب الحال، كيكون بنادم مع الروينه والذبيحة والجرا ما كيصلحلوش باش يطيب ويكون الضيف عند الناس. قلت لهم مرحبا. ايوا كبرت طيبت لهم واحد ال commande. ايوا راني فرقت لهم، كل واحد عطيته خبيزاتو للدار. ايوا بالصحة والراحة. دابا كل واحد ان شاء الله راه يفرح بالذبيحه ديالو. وانا جيت انا نشارك معكم الفطور ديالي، ها الحليوات ديالي اللي درت راهم الدراري فطروا كلاو منهم وكليت غير انا المتتبعين. ايوا نتمنى هادشي اللي كندير ينال الاعجاب ديالكم وعواشركم مبروكه، واللي كيعطي شي صدقه في هاد العواشر الله يجعلها في ميزان الحسنات، والله يسخركم في وليداتكم ويصلحهم ان شاء الله. ومع السلامة، ونمشيو نفطروا باش نرتاحوا. دير bye bye يا ياسين، bye bye. ها هو كيدير لكم bye bye. الله يصلحهم اسيدي يا ربي. الحمد لله اللي برا لي وليدي وراكساتو خالتو هو السي محمد، ساعاتهم الله يخلف عليها حتى هي ويفرحها ان شاء الله بشي وليدات يا ربي. ومع السلامة المتتبعين، قولوا مع السلامة السي محمد. مع السلامة. قول لهم bye bye. دير ياسين bye bye، دير bye bye هنا، شوف شوف هنا في الكاميرا، دير لهم bye bye، دير لهم bye bye. هذا السلام عليكم المتتبعين. ها هو هذا العيد ديالنا تبارك الله، حنا قطعنا الكبده الكبيده هياك. السي عزيزه وداك كيصاوب لنا الحيمات راه كيشرب لهم تبارك الله عليه، راه حال كيدير لي الشغل كيدير لي الشغل. هاد الدواره اما ايوا نمشي، ايوا نمشي، ايوا المتتبعين نشوفوا باش نغديو الوليدات. وجينا نشاركوا معكم راه دار العطريه، راه جيت لقيتو دار العطريه، كنت ليات عند الجيران كنقول لهم مبروك العواشر، جيت لقيتو راه صاوب بعدا، ما شاركتش معكم داكشي اللي دار ديال العطريه. ايوا هو غادي يصاوب داكشي في القطبه، راه شعل الفخر تبارك الله عليه. ايوا باش نغديو الوليدات. يلاه المتتبعين عواشركم مبروكه.